أمي رحمة مكاوي دارت الخير نبوي، طيبت بركوكش اللي عندنا غالي، والخير مذكور في الحديث النبوي. أمي رحمة سهرت الليالي تفتل في بركوكش اللي عندنا غالي، نهار العيد الصغير تسنى كبير وصغير، بعد صلاة العيد تجي الناس من بعيد، جيران وعائلة مرحبا بكل فاميلة، يجتمعوا الناس عليه كبير وصغير، كل شي فرحان بيه. بركوكش أمي رحمة خلى ديك البصمة، حومتنا النخلة داك الشي ما تمنى، تسنى بركوكش أمي رحمة اللي فيه ديك البنة. الله يدوم هاد العادة كتجمع الفرح والعبادة، أصحاب النخلة مشكورين حتى هما دايرين الخير ومذكورين، فرحانين ومجموعين حدا الباب مع الحباب، وناصبين خيمة بلا وتاد مع سينية وبراد. السلام عليكم الجماعة، عليكم السلام، الله يحفظكم، تعيدوا تعادوا إن شاء الله. خوت بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم، مبروك عيدكم، عروس مبروكة، عيد مبارك سعيد، وباش تعملوا ان شاء الله موفقين. ولكم هذه هي الأكلة المعروفة عند أمي رحمة، وهي بركوكش ديال عيد الفطر، بمناسبة عيد الفطر فهن وجميع المغاربة وجميع وليدات العيون وجميع وليدات النخلة اللي في الديار الأوروبية، وكنتمنوا لهم إن شاء الله عيد مبارك سعيد وشكرا. بارك الله على السي خالد، مبروك أخويا خالد، بارك الله على الدار والحال. عيدكم مبارك سعيد، تعاودوا ان شاء الله بالصحة والهنا وطول العمر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا، ربنا ولا تحرمنا إصرا كما حملته
الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم وحده وحد الاخت نتاعنا اخت سيجامه المسلمين مريضه اللهم شافيها وعافيها اللهم شافيها اللهم عافيها في بدنها اللهم ارزقها الصحه اللهم اعفو عنها والاخوان الله يقبل الصلاه نتاعكم والصيام نتاعكم الله يجمع لنا الخير الله يهدينا الله يصلحنا والله يوحد القلوب اللهم الف بين قلوبنا اللهم اهدينا والصلاه والسلام على اشرف المرسلين. السلام عليكم. هذه هي امي رحمه. هذه هي الحاج رحمه. الله ينعس ما شحال النخله ان شاء الله ان شاء الله. قول لهم شي كلمه هكا باركي لهم العواشات. سلام للولاد النخله الله يحفظهم الله ينورهم الله كيما نوروا لهم الزنقه. كاملين كاملين ولاد النخله.